amis, كي صبحتوا اليوم j'ouvre le vlog في ايكيا. جات عندي ماما اختي اليوم دونك ما سير elle déménage et جينا معاها لايكيا باش تاخذ لي مeubles باش انا جبت لهم ان كادي دونك فوالا غادي ندورو في ايكيا ناخذ لها لي مeubles et اليوم عندي une journée assez chargée surtout que غادي نعاود لكم انا ومهدي ان تروك ماشي هذاك اللي خصك يا لبيله. اليوم اوسي كاين l'anniversaire ديال راجل لوسي دونك on va aller le fêter aujourd'hui معاه غنمشيو للريستو avec lui avec des potes à Mehdi. اجي ناري اختي غتحمقني وحق الله الا غتحمقني فات ايكيا. بريف حنا في ايكيا on va acheter les meubles واجي اساد دخلت للدار تزاقلنا مع مهدي انا دخلت وهو خرج دونك ما جيتش تشوفوه مازال ما جيتش تشوفوه دابا. الوغ كيما قلت لكم اليوم كاين لانيفرسير ديال خو نيمبورط كوا راجل اخت مهدي دونك راجل لوستي يعني مون بو فرير دونك اليوم غادي نخرجوا باش نحتفل. اون فيت لانيفرسير كان البارح ومحتفلين اليوم دونك غادي نخرجوا نحتفلوا معاه غادي نمشيو ان ريستو افيك سي زامي وفوالا سا فايت كول. دونك عرفتي ما نكذبش عليكم دخلت نيشان للدار كنت باغا عاد نمشي مع ماما ونور باش نشوف الدار ديال نور نوريها لكم في الفلوغ ولكن شوف راه باينه فيها عينيا كاع هكايا ناعسين. جي اون ميغرين atroce vraiment بقينا 4 سوايع في ايكيا ça nous a pris énormément de temps et ça m'a claqué. donc لقيت بلي هي ان كولي باث اند بادي وركس اللي وصلني للدار جو سي با سكو سي شي با غادي نحل نشوف et après غادي ندخل ندواش باش نوجد راسي ندير un petit get ready with me rapide pour cette soirée la soirée d'aujourd'hui. alors chercher what ok bon bah yallah checkez les emails parce que c'est impossible de rien commander, il y a pas de facture donc ce n'est pas une commande. et كنقول what the fuck ميمكنش وهاد الكل جايب سميتي ما لقيت بلي Bath and Body Works ils m'ont vu داك النهار في vraiment très bizarre l'histoire ils m'ont vu في بلاتي نقلب لا كاميرا داك النهار مشيت انا ومهدي ل Bath and Body Works et il y a des gens qui nous ont reconnus et une des vendeuses m'a reconnue du coup مشات قالت لهم il y a une youtubeuse et tout et انا فاش دزت لا كاس تقيت في البروغرام de fidélité et du coup ils ont eu mon adresse ils ont eu ma boîte mail ils ont eu tout en fait et bah لقيتهم دابا مشاو لي mail comme quoi bonjour Noëlla on vous a vu sur la boutique on aime beaucoup ce que vous faites votre Instagram votre chaîne YouTube nanani nanana on aimerait vous gâter on vous envoyer des petits cadeaux et moi je reçois la box donc Bath and Body Works si vous passez par là merci beaucoup c'est vraiment gentil de votre part et ça me touche beaucoup. Une grande surprise la vérité ça me surprend so thanks a lot. نوريكم شنو qu'est-ce que j'ai reçu هنايا c'est ouh c'est gentil. alors ce sont des brumes en fait cette olio هادي Magic in the Air هادي c'est la Fresh Sparkling Snow je les connais pas je connais حتى حدا منهم Cactus Blossom online is 1 in a million هادي 1000 wishes je pense لا into the night هادي اوكي bon bah thank you Bath and Body Works. انا جبت راسي ومهدي عاود ادخل كوكو on t'a pas vu le magasin vlog ايوا انتي كتفلوغي بلا بيا ايوا باسكو الناس ماشي واش كيقول لك في كومونتير شنو كيقولوا لي ياك خلينا مهدي يبان كيقول لنا حيدوا الشجره نوال لا ماشي هذوك كنهضرش على هذوك وي اليوم ماشي لي جون كي كومونس ا دير بلاك فرايداي واش انت عباد الله حنا عندنا الجمعه مقدسه وانت كتقولي لا الجمعه السوداء واش ما حشمتيش الوغ بلاك زعما او ماي جاد مان جوست دوك الناس اللي كيكونوا غير دو باساج سور يوتيوب كتبان لهم مينياتور ديالي وتيكليكيو
وكيدخلوا ما تيتفرجوا كاع كيخليو كومونتير تيزيدوا كيقولوا دي تريك فريمون لا علاقه. خصنا كاع نهضروا في هذا الشيء. لا واني باسكو سي فريمون عرفتي ما عرفت كيقولوا ما راه صاد دابا والله سي سبونطانيمون في الهضره وصافي. حيتاش يا دي جون كي باس كي ديز دي تروك مي كنبقى غير حاله فمي جوغ بحال على هاد السابان. هاد السابان فريمون وقعت بوليميك. انا دابا كتشوفوني فاشل ميدي مسكين فاشل حيتاش عرفتي اليوم شنو قلت ناري غيقولوا لكم ويلا كتجوعك. صراحه ميتو الصراحه انا جي مونجي ان بول دو كومبلكس الصباح. ما تصاوبيش ليا انت فطور بدا الفطور سير قلب الثلاجه. في الاول كنتي كتعطيني الفطورات البيض هذا نفرشك قدام الكاميرا. بغيف احنا وجدنا راسنا. انا جو مسي ماكيي لبست دابا نوريكم دي اوتفيت دو داي توتالور. ميدي اوسي مسكينه ودا فاشل حيت فيه جوع. قلت لي راه الصباح فاش فقت ما وريتكمش في الفلوغ مي جي ماريني دجاج. انا اللي بغيتو لا بروف فاش حيت فيه جوع ولكن فرحان حيت غناكل السوشي. باسكو غنمشيو للسوشي ا فولونتي. قلت لي الا كليتي تو فا ريان مونجي في لا فولونتي حرام يضيع داكشي. النهار جيت انا كان ناري الحمد لله تفا الله. الوغ من نهار جيت وانا كنقول ليه ميدي سوشي وكاين ان سول سوشي واعر افولونتي مي في بروسار اي بروسار نو مي هذا افولونتي مي واعر جوغ سي لو توب دو توب. زوين وي ابارامون زوين سي لو ميور. مي بعيد انا جالسين غنقصوا دابا شتي بالضو كمان احسن. والله الا بعيدتي من الاولى. كي داكم الميك اب ديالي ساعه ونص وانا خدامه في الوجهات اون ديري اون توال وحق لا اون بانتور. مي بون معليش دونك حنا غادي نجلسو دابا غنتسناو يا ان بوتا مهدي كي با باسي نو شيرشي باش نمشيو انصامبل و ابري غادي نمشيو سوشي. تي اكسيتي تي كونطون؟ لا شو كونطون ولكن جو ما خلانيش. اني نعاودو ليهم شنو وقع فاش خصنا نعاودو ليكم. انا غادي نحط غير التليفون في التريبي باسكو الدري غادي يجي دون 10 مينوت. انا نعاود لهم واو بلاتي نحط التليفون في التريبي باسكو يدي عيات ولا بيتر. فوالا نعاود لهم. علاش سي ميدي كانوا غيشدوا البوليس. واحد الفلوغ قلنا بلي غنعاودو لكم هاد البلان هذا. دونك كيفاش طرا هاد البلان هذا باش تعرفوا بلي راه لا عادي شي ترو مو سمحوا لي بزاف اللي تكون ثقيل ولكن راه فريمون فيه الشو فيه الهيمري. عرفتي شنو هو فيه الجو راني فاش مي المهم بريف يلا عاودي انت. انا عاود شويه بون واحد النهار كنت انا وميدي بون نهار باش جات ماما ونور لهنايا لكندا مشينا هزيناهم في الايروبور ديناهم عند ما كوزين باسكو داك النهار نقصو شي ما كوزين. ايوا نعاود لكم ميدي كي الحسايه. بون من الاخر ميدي كانوا غيديوه البوليس على ودي سامبلومون باسكو لو جور فاش جات ماما ونور انا وميدي في الطوموبيل بدينا واحد النقاش. بدينا كنهضروا على واحد الموضوع لا هو زعما نقاش زعما كنتناقشوا على ان تريك على واحد الموضوع كنهضروا اون ديسكوسيون نورمال على واحد الموضوع ومن بعد انا وياه ما اتفقناش على ان بوين وانا وياه اوني كوم سا ما كنتفقوش كنبقى ضد انا راسي قاصح هو راسي قاصح بلا ما تكذبي على الناس اشنو دابزنا عادي. ايوا هي هادي وبقينا حتى زعما لو طون طلع ومهم دابزنا بحال تخاصنا وي زعما سي با كيك شوز دو فو راكم عارفين كلشي كيتناقش كلشي كيتضرب كلشي كيدابز. ايوا مهم حطينا اختي حنا درنا الغلط اننا كنا نتناقشوا وبلا جاني حطينا اختي وماما وانا وياه. المهم طلعنا معاهم للدار وداكشي ومن بعد فاش خرجنا كنا في العماره ديالهم كانت واحد الساحه حدا الباركينغ. ايوا في ديك الساحه جلسنا انا وياه وانا ومهدي كنقول لمهدي يلا نمشيو للدار كيقول لي لا بغيت نجلسوا هنا تنحلوا المشكل عاد نمشيو. كنقول له يلا زيد للدار كيقول لي لا نون نكحل العيون واش نمشي من هنايا حتى نحلوا المشكل. ايوا بقينا انا وياه دو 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 المهم كنهضروا بالجد جوغ كندابزوا بالجد. دوك بانوا لنا واحد الناس كيطلعوا علينا من الفوق ودوك الناس شنو داروا المهم وحنا قلنا بلي واقيلا هذوك الناس المهم ما نعرف لا سي سيغ المهم حنا صافي سالينا داك الخوات ديالنا طلعنا في الطوموبيل باسكو الطوموبيل هي ما عرفتش طلعنا في الطوموبيل باش نرجعوا للدار باش نجيو لدارنا. شنو كيبان لي انايا هنايا جوغ مهدي صايق مكونسونطري مع السوقان يلا خارجين من ايوا شنو كيبان لنا هنا البوليس هي وقفوا علينا شي 4 ديال بلاتي دابا حنا غاديين والبوليس وطوموبيلات البوليس هذوك وكدير لي بحال هكا ني صحاب لي ميدي حيتاش جو سي با دار شي انفراكسيون ولا
باغيين يوقفوه جا قلت ليه وقف راه البوليسي قال لك وقف ويقول لي يا ناري وات ذا فاك المهم شي اموند ولا شي حاجه ما عرف المهم وقفت يا هذيك كيفاش ولكن بانوا لي انا البوليس كثار نقول واه هادشي كامل جايين على بدا اموند زعما المهم جات نجي خدنا بدا جي بوليسيه فهمتي هما تيصيفطوا او ميم طون جا راجل من جهتي جا وقفنا حنايا وقف البوليس ورانا صيفطوا لك بوليسيه ولا كنتي مرا صيفطوا لك بوليسي دونك انا جا عندي بوليسي من جهتي وهو مشات عنده بوليسيه من جهته جا عندي البوليسي انا قال لي عافاك واش تقدري تهبطي وبلاتي انا هادشي ما شفتوش بعدا حيت انا دابا كنهضر مع البوليسيه قالت لي جات بعدا حيدات لي كونتاكت ديال السوارت وداك الشيء شنو هادشي هذا بديت انا كندور ما كنلقاش الا بعدا الدواء انا ما على باليش انا هما حلوا الباب الدواء وما عرفت فين المهم صافي بقيت كنشوف كنهضر معاها قالت لي اش كنتو كديروا هنايا واش ساكنين نتوما هنايا لا اللي كاين قالت لي المهم ما عقلتش بالضبط قالت لك شكون هادي قالت لها مراتي المهم كدير لي استجواب من الاخر انا راه ميم شوز واحد وقيته قلت لها راه مرتي هادي دابزنا عادي قالت لي علاش دابزتو حتى انا راه ميم شوز وحنايا اصلا داكشي علاش كنا مدابزين ملي كتعاودوا بحال هكا حيتاش ماشي على حاجه وحده كنا كنجبدوا حوايج وكنخربقوا بالضبط داكشي فهمتي داخل في الحياه ديالنا كنا كتقول لي علاش دابزتو وانا بقى كنشوف فيها قلت لها ما دابزنا زعما عادي غير دو كوبل عادي قالت لي بحال هكا قالت لي جو فوز بوزي ان كيسيون سامبل ريبوندي مو علاش دابزتو انا فاش قلت لي انا البوليسي اي ما بوزي لا ميم كيسيون ولكن ما جاوبنيش هكا قلت لي اسكي فو فريمون زعما كتبغي دوني ريبونس قال لي ايكوتي مادام سيل فو بلي راه جي با زعما اونفي دو ميميسي دون فوتر انتيميتي عاديك تسكوتين عاديك تعنقهم وتبوسهم تقول لهم ميرسي بوكو انا ما ضحكوش معايا ولكن علاش ما ضحكوش معايا انتم تعرفوا المهم جات تقول لي علاش ديبوزي هذا وانا نقول لها واحد البلان والله لا لحتو هكاك قلت لها علاش قالت لي واخا بقات كتسولني ثاني تقول لي واخا بقى هنايا انا غادي نمشي عندي زعما ونتاكد من هذه المعلومات وما عرفتش شنو دوكو مشات بعدا داروا ريونيون باش يشوفوا داكشي اللي قلت انا بحال داكشي اللي قال هو بلاتي مشات هي انا صافي قلت حنا نمشيو تقول لهم باللي راه صافي خدينا غرض وغادي نمشيو بحالنا حتى كيتمشي عندي وحده اخر سير عاود نفس الحاجه نفس لي كيستيون نفس الجواب شكون هادي اش كدير هنا كيفاش علاش كاينه فاليز في الطوموبيل علاش عندك فاليزه في الطوموبيل علاش هادي المهم بقيت عاوتاني كنعاود مشى هذاك عاود جا ثاني واحد اخر نفس الحاجه عاوتاني شنو درتي شنو هادشي شنو هذا ثلاثه حتى من بعد ترجع عندي هذيك اللي جات عندي في الاول قالت لي بون اللي كاين راجل كنت كرو معاك كنت قاصحه معاك بريباريفو بيان ولكن خصك تعرف علاش قلت لها علاش قالت لي راه جانا ابل كوم كوا يافي ان كيدنابينغ يعني انايا هما دوك عيطوا ما يقولوا لها بلي انا خطفتها زعما فاش كنا انا ومهدي كندابزو يعني مهدي بغى يخطفني وانا ما بغيتش نمشي معاه هي دابا فاش كنتي كتقول لي يلاه طلعوا الطوموبيل انا كنقول لها لا تنحلوا المشكل الاخر هذاك المكلخ اللي جالس كيتفرج مشى هو شي خونا باين بدا تيتفرج في افلام بزاف لا باسكو صافي باطون اون امريكا هادشي عادي انت الله يهديك المهم مشى خونا ما عرفتش سحاب ليه بلي انا باغي نختلط في هاد السيده هادي وقفوا علينا هادي مشاو يهضروا معاه قالوا لها راه في راسك كان جايين دو باترون اخرين ست طوموبيلات كانوا ديجا 4 باترون كانوا جايين جوج اخرين من واحد الديستريكت اخر كانوا جايين وقال لي جاني البوليس عرفتي شنو قال لي لي ان تريك دو كوم بابلو اسكوبار مريض ولا وانا نزول خطفه ولدي انا عجبني الحال قلت واي اللي كان خطير للدرجه هذه 8 ديال سميتو اجل الواعره البوليسي شنو قال لي مدام ايكوتي ني با زعما دو بيتي انفير لوي وهذا قال لي تمروا لها في راسها هادشي اللي دابا كنقول لكم قال لي سي فيولونس كونجوغال ولا قال لي سي فيولونس كونجوغال و سي vous a maltraité si vous a mal parlé راه on peut tout faire مشيو زعما نسدو ليه في الكوميساريه اي مي نو يا ودي راه سي مون ماري وهذا وراه سي جوست اون كيقولوا لهنايا شيكاني اون سي جوست شيكاني فهمتي هذاك كيف تشكاني تقول لي شيكاني تقول لي كوا قلت لي شي ديزولي شي با ديسي كيف سا فيدير شيكاني انا ما سمعتوش باسكو هو اللي جا تشكاني فهمتي خرج لا انا عاودش تقول لي شيكاني كيقول لي كيسكو سي شيكاني
ايوا المهم صافي الا كنتو عايشين هنايا في كندا ما تدبزوش في الزنقه وما تغوتوش بحال حنا في المغرب. ما تغوتوش انا هادي عاده اوني اون بارل فور بحال دابا انا بنت ماشي عاده عادي في المغرب غتدابز مع مرتك كاع تقدر تكون في شي باركي ما نعرف فهمتي بنادم غايقول صافي راه مراتو ولا ما نعرفش حاجه عادي حيت ما كناش فهمتوا كنا كنهضروا بالغوات ماشي كنا كنهضروا بشي غوات ماشي سحب لكم هكا كنهضروا دابا ماشي سحب لكم شي غوات وهي كتقول واه كلمه الله ما عرفت شنو راه غير كنهضروا والله حتى غير كنهضروا البوليس وداكشي غيسحب لهم شي حاجه غيسحب لهم ما عرفتش درتي ليا بحال هكا تنهضروا بحال هكا مي فريمون والله علاش انت درتي هكا مي فور وهي كتقول لي لا ما نديرش هكا فهمتي حاجه بحال هكا عادي الا شتي انت في المغرب غادي دوز ما تسمعوا كاع اش يقولوا فهمتي ما تسمعوش اش كنقولوا كاع يعني باش تعرفوا هنايا بلي بنادم لازم انت في الدار en fait في l'appartement il faut pas parler fort et il faut pas faire beaucoup de bruit et يطلقوا بالبوليس ما انا ما كاينش كريميناليتي انا كتعيط لي اي حاجه هو البارح جات عندنا مولات الدار هادي جوغ اللي شاده لابارتمون ليميبل فين حنايا ساكنين قالت لنا écoutez s'il y a un problème avec un voisin n'importe appelez le 911 ils vont venir vous régler le problème عندهم عادي الو 911 وقيلا داكشي علاش كنت شفت البوليس اللي تحت داك النهار ما عيطوا يدخلوا سي بوسيبل وحدين هنايا كيديروا الصداع المهم كانت ديال القصه سيلاس اترى المشكل سي كو انا ils étaient mais tellement gentils اترى انا لعبت ما سخيتش انايا نبقى غير معاهم وكيعاودوا لي كيقولوا لي مدام vous inquiétez pas on est vraiment désolé en plus il fait froid nanana اوه لا بصح غيكون كيعيط لي السيد ايوا المهم صافي هادشي اللي كاين دابا غادي نوضو غنلبسونا مونطون وشوسور اي تو نوريكم اوتفيت اوف ذا داي قبل ما نمشي ليتس جو Et هذا الاوتفيت اوف ذا داي alors لبست un petit peu noir avec une jupe بحال هكا mes collants les bottines et un joli manteau هكا كحل طويل خلصنا الريستو الفار الله يبارك فيك Non, on va commander. Comment ça se... Comment on fait pour acheter دابا انايا اللي ما غيتسمع والو ما يتسمع والو لي كاع كتكلشي داكشي اللي بغيتي وكتكلشي شحال بغيتي منها هنايا شتيها كونتيتي يعني هما لي تروك ياك انت كتكلشي شنو بغيتي وهنا كدير لا كونتيتي ديال داكشي اللي بغيتي ريحه الضربه الاولى عطيتيها بابا لا Dis-moi pas que tu vas travailler demain. لا كوميديان بحال غادي غيذبح شي بقره غيذبح شوف فيه كسول وانا عاص الاحمر يلا واحد بس بسم الله برافو حبس تما هادي الخبز هادي ماشي حلوه اياتا حيد هذاك البلاك هاكي كوليني هاك C'était une bonne soirée. عجبك الحال؟ شي reportage. هاني علمت. C'était bien? عجبك الحال؟ t'es amusé? عجبك العشاء؟ انت واش تاميزي اه وي انا عجبني الحال صراحة. جاك الدراري زوينين. الولاد وعادي si vous passez par là, je vous ai adoré. Ça ودخت ميديداخ عتيرات بالماكلة. تموت وبداك ميدي تيلمون كلا تيلمون جبت الماكلة وجات الدوخة وراهم مراكشي لا لا ما بغيتش نوصل البلوز ما عنديش مشكل ما عنديش مشكل مراكشي ماكش مراكشي غيدخل الماكله قولهم باب حمر قولهم باب هو ضخم حمر كما قال لها